للمحافظة على سلامتك وسلامة الركاب، ينبغي عليك فحص جنوط السيارة دورياً. يجب أن تكون جميع جنوط السيارة سليمة وخالية من أي انثناءات أو تشققات أو صدأ. في حال ملاحظة أي من هذه الأعراض، يجب عليك استبدال الجنط مباشرة. عند تغيير الجنط، تأكد أنه مطابق للجنط المستبدل من حيث سعة الحمل، القطر والعرض. كما يجب الابتعاد عن الإطارات المختلفة في المقاس والنوع والإطارات المستعملة. عند تركيب الصواميل، تأكد من أن أطرافها المستدقة متجهة للداخل. تركيب الصواميل بشكل معكوس من الممكن أن يتسبب في تلف الجنط. تجنب وضع أي زيوت أو شحوم على صواميل وبراغي الجنوط. توصي تويوتا بعدم استخدام جنوط مختلفة في المقاس والنوع في نفس الوقت، وعدم استخدام جنوط مستعملة أو جنوط تم إصلاح الأجزاء المعوجة فيها.